الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوكل به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ووعظ الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، إننا على موعد مع الشهر العظيم والموسم الكريم، شهر حنت إليه القلوب واشتاقت إليه النفوس. إنه شهر القرآن وشهر الجود، شهر الخيرات والإحسان، شهر يسعد به الفقراء والأغنياء، شهر ينتظره العباد بالقلب والروح والفؤاد. إنه شهر رمضان، والله سبحانه وتعالى يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فإن لرمضان فضائل وخصائص على باقي الشهور، له منزلة عند الله، ولهذا أودع الله فيه من الخيرات والبركة ما لا يوصف، من مضاعفة للحسنات وتكفير للسيئات والعتق من النار وتصفيد الشياطين وفتح أبواب الجنان وإغلاق أبواب النيران، حتى أن جعل جزاء الصوم خاصا بالله، كما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قوله يرويه عن ربه سبحانه وتعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فهنالك فرق بين الصيام وغيره من العبادات، فالصوم خاص لله، ذلك أن الهدف من الصوم هو التقوى. ففي باقي العبادات مثل الصلاة والحج وقراءة القرآن والجهاد في سبيل الله فيها مجال واسع للرياء، ومن ثم يكون هذا العمل لصاحبه وليس لله سبحانه وتعالى. يصلي، يحج، يقرأ القرآن وهو يبتغي من الخيرات الدنيوية الذي يناله من الآخرين. أما الصائم المتمسك بشروط الصوم وأركانه لا يمكن أن يتسرب إليه الرياء قط، فحينما ينفرد الصائم بنفسه بعيدا عن أعين الناس والطعام موجود ومتوفر أمامه والماء متوفر، من الذي يمنعه من أن يشرب؟ ومن الذي يمنعه من أن يأكل؟ يمنعه تذكره للصوم، يمنعه تذكره أنه يقف يؤدي عبادة من العبادات لمولاه وخالقه وطاعة لربه. ومن الوجه الآخر فالصوم يضطره صومه إلى أن يكون ذاكرا لله سبحانه وتعالى، خاصة في أواخر أوقات الصيام،
حينما تكون نفسه طواقة للأكل بل تدفعه إلى الطعام والشراب، يتذكر الصوم، يتذكر أنه صائم وأنه صائم لمولاه سبحانه وتعالى، يتذكر الله سبحانه وتعالى، ولولا أنه صائم من أجل ربه ومولاه وخالقه تقربا لله وطاعة ومرضاة لله لشرب الماء وأكل الطعام وجلس يأكل الطعام. لذا فالصوم لله وهو يجزي به، والصائم صابر، وجعل الله أجر الصابرين أجرا بغير حساب، كما يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. والصيام يحث المؤمن على الأخلاق الحميدة والابتعاد من الأخلاق المشينة، فالصائم لا بد أن تصوم جميع حواسه وجسمه وقلبه، فالعين لا بد أن تصوم من الذنوب، والأذن لا بد أن تصوم من الاستماع إلى الذنوب، وكذا اليدان وجميع أطرافه، وإلا يحرم المرء من فوائد الصوم. وبعضهم لا ينال من صومه سوى العطش، كما قال صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صومه سوى إلا الجوع والعطش. والأجور مضاعفة في هذا الشهر العظيم، فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة. ومن أفضل الأعمال في رمضان الصدقة، فقد قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة صدقة في رمضان. وما أدراك ما الصدقة؟ فالصدقة تنجي من النار، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. ومن الصدقة تفطير الصائمين، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ومن فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. وفي حديث آخر: من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. من لا يريد هذا الأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى؟ وصلى الله عليه وسلم يقول: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، والصيام مطهرة للذنوب ومحرقة لها. وما أجمل أن يجتمع الصيام والصدقة في نفس الوقت. ومن معاني اسم رمضان أنه يغمد الذنوب والخطايا أي يحرقها، ولذلك أوجب النبي صلى الله عليه وسلم في آخر هذا الشهر العظيم شهر رمضان زكاة الفطر، طهارة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. إخوتي، يأتي هذا الشهر الذي به يفرح المؤمنون، لكننا لا بد أن نتذكر حال إخوان لنا في العقيدة والدين في القرن الإفريقي وفي الصومال، يحل عليهم هذا الشهر وقد اشتد بهم الجوع والفقر والكرب والحروب، ونحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجسد الواحد، البنيان الواحد، الذي إذا اشتكى منه عضو تداعت له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. فلتكن قلوبنا حية ونشعر بحال إخواننا فهم في ضائقة وكرب، فلنجتهد في مد يد العون لهم والمساعدة لهم، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوكل به، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا،
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ووعظ الأمة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Dear brothers, a new month is upon us, the month of Ramadan, a great month, a holy month, a month which the righteous wait for with burning desire and with burning hearts, a month unlike all other months. Allah subhanahu wa ta'ala, the Almighty, compliments this month in the Quran by saying, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Month of Ramadan, in which was revealed the Quran, a guidance for mankind and a clear proof for the guidance and the criterion. For Ramadan has a specialty over other months, and Allah subhanahu wa ta'ala has placed in this month goodness and blessing, doubling of the good deeds up to 70 times, forgiveness of sins and washing them away and being saved from the fires of hell. The devils are chained up, the doors of heaven are opened, the doors of hell are closed, and a caller from the heavens calls with loud voice, he who wants good, come forth, and he who wants evil, walk away. And Allah has made the reward of fasting a special one, a reward that is His own, as the Prophet says these words from Allah, who said, كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. All the work of mankind is His, except His fasting. It is mine, and its rewards are mine to give. So there is a difference between fasting and all the other kinds of worship. For the reason behind fasting is to give the Muslim piety and strengthen his piety. And piety and showing off or pride cannot be present at the same time. They are at odds with each other. In all other forms of worship, such as prayer, hajj, or even jihad, there is plenty of room for the presence of show-off, of showing off, to do it for the people, to say, MashaAllah, he has long sujood in his salah. MashaAllah, he reads Quran for a long time. MashaAllah, he goes for jihad. So therefore, a man who does these deeds are no longer these deeds belonging to Allah subhanahu wa ta'ala, but they belong to those he wanted to show off to, seeking a name for himself in this dunya. But fasting, with all its restraints fulfilled and all its requirements fulfilled, is near impossible to do it while showing off. When this man is by himself, away from the eyes of the people, and the food and water are easily found and present, yet he doesn't eat or drink, what is stopping him from quenching his thirst and filling up his hunger? What stops him is that he remembers he is fasting for the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala and for the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, to get closer to Allah. He remembers if it wasn't for his fasting, he would have eaten and drunk to his fill. Yet now he is patient and he waits till he hears Allahu Akbar. Allahu Akbar begins his fast and Allahu Akbar ends his fast. And that's why fasting belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, and it's His, and it belongs to Him, and His reward and its rewards are to Him. And Allah subhanahu wa ta'ala rewards the patient without questions or judgments, as He says subhanahu wa ta'ala in the Quran, إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Fasting also encourages higher levels of manners and behavior. It is not that we just fast from eating and drinking and that's it. Yet we sin with our mouths. We sin with our ears. Far from it. When we fast as a unit, as a complete unit.
Your whole body fasts. Your eyes fast from the wrong look and the wrong sight. Your ears fast from hearing the bad and the haram. Your hands fast. Your feet fast. And your heart fasts. Else, we don't get the full rewards of Sawm. And the Prophet said there are even those who get nothing from their fast, naught except that their thirst and their hunger. And this is a month where the rewards are doubled and increased up to 70 times. As the Prophet, peace be upon him, said, من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة. When we hear bargains or sales or buy one get one free, you see people coming far and wide to get the best deals they can. Some of them even stay overnight to get the best they can out of this opportunity. And here we have do one and get 70. What better deal than the deal done with Allah subhanahu wa ta'ala Almighty? And the best of deeds in this month is the deed of charity. To give money in the way of Allah subhanahu wa ta'ala, to help the poor. And there we truly know the meaning of sadaqah, the meaning of charity, as it saves from the hellfire. As the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, save yourselves from hell even by giving a small piece of tamr, small piece of dates. And added to that is that the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, the best of charity is that which is done in the month of Ramadan. And in another hadith, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Charity puts out your sins as water puts out fire. Brothers, this holy month dawns on us, as this year with brothers of the Deen and Creed in the Horn of Africa and in Somalia, suffering greatly from never-ending wars and poverty and deadly hunger. And we, the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the single unit, the single body, which if one part of it pains, the rest feels the pain and stays up. That single unit must not forget our brothers and sisters in distress. That single unit must not forget their brothers in the Deen who are in anguish. And let us all remember Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, who said, Allahu fi auni al-abd, ma dama al-abd fi auni akhi. God will help his slave as long as his slave helps his brother. Brothers, there is an hour in Friday in which Allah subhanahu wa ta'ala accepts the prayers. Hoping that this is the hour, let's pray to Allah subhanahu wa ta'ala that He accepts our prayers. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal-hazan, wa na'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal, wa na'udhu bika min al-jubni wal-bukhl, wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri al-rijal. Allahumma inna na'udhu bika min qalbin la yakhsha' وعلم لا ينفع ودعاء لا يستجاب له وبطن لا يشبع. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك محمد ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اعل كلمة الحق وراية الدين في كل مكان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر لا
استووا واستقيموا يرحمني ويرحمكم الله. سووا الصفوف. Straighten your lines, brothers. Straighten the lines. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.